شو عم تعملوا؟ اغسل وجهك، اغسل وجهك. بشب، انا بشب كثير. شو عم تعملوا هلا؟ ما تعملش اي حاجة. فيديو ده. هون كنز. يلا تعال حقوني. شو كيف تعنايل؟ حلوة حلوة. اليوم بعد ما كان مشوارنا على تعنايل، مشينا بالطبيعة الكثير حلوة بين الشجر، ورحنا على البحيرة وطعمينا الوزات، كملنا مشوارنا على كفريا. شو كيف هالنهار؟ هيك عم نعمل لهم tour بين العنب. طيبين بعدهم، فيهم حبوب صغيرة من زبيب. هون في مقاور الرومان، كلها هون كروم شتو كفريا. من الكروم شو بدنا نقول؟ جينا عملنا wine tasting.